مساء الخير اخوتي واخواتي مشاهدي تيلي ونور سات، برحب فيكم وين ما كنتوا، واهلا وسهلا فيكم على حلقة جديدة من مع ام ضد. الليلة الحلقة رح نتكلم فيها عن التوفيق ما بين السياسي والايمان والتقوى. هل يمكن لرجل الدولة ان يوفق ما بين السياسي وما بين حياته الشخصية وما بين ايمانه ومعتقداته الدينية، ويكون صحيح السياسي فن شريف مثل ما بيقول المجمع الفاتيكاني الثاني؟ من خلال أحد رواد النهضة ومن خلال أحد أبطال الاستقلال في لبنان يوسف بيك كرم، رح نحاول الليلة مع الأستاذ سركيس أبو زيد، باحث ومؤرخ. أهلا وسهلا فيك أستاذ. ومع الآنسة ريتا سليم كرم، رئيسة مؤسسة يوسف بيك كرم، كمان أهلا وسهلا فيك. رح نحاول نضوي على هالموضوع هيدا ونبحث بهالنقطة هيدي. الكنيسة بتقول بالمجمع الفاتيكاني الثاني في دستور عن الكنيسة في عالم اليوم، بتقول إن السياسة فن شريف. هل يمكن، نحن اللبنانية عندنا يمكن حساسية ومأخذ كتير على الرجال السياسي، وبنعتبر إنه مش ممكن يكون إنسان سياسي وذات الوقت هو رجل تقوى وإيمان وملتزم بحياته المسيحية لأقصى حدود. ولكن إذا بنرجع بالتاريخ لسنة 1822 إلى رجل من شمال لبنان اسمه يوسف بك كرم، هالإنسان هذا قدر يجسد ويوفق ما بين السياسي وما بين التقوى والإيمان. الليلة بداية معك دوموزيل ريتا، أنت من عائلة من آل كرم، وتوارثت السياسي أبا عن جد عن إلى يعني العائلة كلها مجبولة بالسياسي. هل بتعتبري أنه فعلا هل يمكن التوفيق ما بين السياسي ويكون فن شريف، رغم أنه بنعرف عن السياسي أنه فيها دهاء وفيها مكر وفيها بعض الأوقات احتيال، يعني دايما عندنا نحن رجل السياسي خطوطه حمر وعنده شبهة دايما. هل يمكن التوفيق ما بين يقدر الرجل السياسي يكون رجل سياسي وبذات الوقت ملتزم كنسيا وإيمانيا ويقدر يمارس إيمانه بكل عمق؟ هلا سؤالك شوي يعني مثل جوابه رح يبين بديهي، يعني المفروض اقول لك لا ما بيقدر، لان حسب هلا المعنى المتعارف بين العالم للسياسة اكيد بقول لك لا. بس اذا بدنا نرجع لل définition تبع السياسة، يعني افلاطون مثلا اعتبرها ارقى فن. بوقتها السياسة كانت، لأنه السياسي المضبوط، يعني إذا بنحكي على السياسي المضبوط، السياسي المضبوط لازم يكون عنده فهم، لازم يكون عنده علم، لازم يكون عنده حسن إدارة شؤون البلاد والناس. هذا السياسي المضبوط أنا بنظري. هلا إذا بدنا نحكي بالمعنى اللي هلا متداولينه حاليا بقول لك لا، بس اذا بدنا نمشي على السياسي كيف لازم يكون، لا ما لازم يتنازل عن مبادئه ابدا، بالعكس لازم يضل مكمل للاخر وما يزيح عنه. طيب استاذ سركيس، حول يوسف بك كرم انحكى كثير اساطير واصبح بطل يمكن اكثر من الواقع بعد الاوقات، قد ما الناس حبته وكان عنده في جماهير كانت حواليه ومتعلقه فيه. بتقدر تضوي لنا شوي على شخصية هالشخص؟ يعني نفتح تذكرته شوي، أي متى ولد، شو من أي عائلة هو، من أي منطقة، ثقافته، علاقته مع جيرانه، علاقته مع الدول، يعني بشكل هيك نقدر ناخذ لمحة سريعة عن هالشخص هيدا تنكون عم نحكي بموضوع يقدر كل الناس تفهم علينا كمان. يعني قبل ما يمكن فوت ببعض التفاصيل التاريخية، يعني حابب أكد على السؤال الأول اللي ذكرته. يمكن يوسف بك كرم من خلال مسيرته قدر يمثل هذا النموذج من السياسي مثل ما لازم يكون، وهو يعني نموذج نادر، يعني مش نموذج سياسي بالمعنى للتجارة. كان رجل سياسي يعني بيركز على القانون، بيركز على الحكم، بيركز على حقوق العباد، بيركز على المبادئ، ما بيساوم. يعني نما هالنمط من الشخصية السياسية يلي بتعتبر السياسة هي قائمة على المبادئ وعلى خدمة الشأن العام أكثر ما أنه تكون هي مكاسب شخصية. وبعتقد أنه حتى نقدر نفهم حياة يوسف بك كرم بدنا نفهمه أنه هو شخص كان جاي من خلفية ثقافية فكرية أكثر ما كان جاي من خلفية عسكرية أو عائلية أو وراثية مثل ما البعض بيحاول يصوره. للأسف أنه شخصية يوسف بك كرم بحد ذاتها أنه فيها شوي في يعني صراع والتباس حول هذا الموضوع، خاصة أنه بالتاريخ اللبناني أنا برأيي لم يوصف، يعني ما تقدم مثل ما هو بيريد أنه يكون أو مثل ما هو فعلا. يعني أنا برأيي يوسف كرم هو شخص بالقرن 19 هو أحد رواد النهضة اللي نشأت بالقرن التاسع عشر، يعني لا يقل أهمية عن بطرس البستاني أو عن اليازجي أو عن جبران بمعنى الفكري والثقافي أكثر من الجانب اللي عرفوه الناس. وهذا ما بينتقص منه، مثل ما انت كنت عم بتقول انه يعني كان هو شخص تميز بانه شخص عنده بطوله، عنده فروسيه، لا شك انه هو شخصيته عنده هالشجاعه وعنده هالقدره، بس انه هو مش رجل عسكري بالمعنى انه هو مقاتل او انه هو رجل قتال بهذا المعنى. البعض صوره لانه اشتهر بالمعارك اللي خاضها او اللي نعرف عنها، بس انه انا برايي يضل في جانب مجهول جدا من شخصيته، هو الجانب الفكري الثقافي. وفي ميزة انا برايي بيوسف كرم انه كان دائما يواكب كل حراكه السياسي بنشاط اعلامي، يعني فينا نعتبره انه كمان كان يعني يمكن بنفسنا بهالمهنه كان يكتب يعني على كان يكتب دائما، بس انه الناس يعني ما بتتابع شو الاشياء اللي كان يكتبها. يعني كل احداث كبيرة كانت تمرق معه، اما كان يعمل رسالة، اما كان يعمل مذكره، اما كان يطلع بيان، اما كان يصدر رد. يعني في عنده مجموعة مذكرات ان كان بالفرنسي او بالعربي، يعني كل ما يكون في قضية يدونها كتابه او يرد على جريدة او يطلع مذكره او يطلع منشور او ينشر رسائل. يعني دائما كان عم بيواكب حراكه وتحركه السياسي بنشاط اعلامي ثقافي فكري. لهسبب انا شخصيا اشتغلت على هذا الجانب من شخصيته اللي شفت فيه رجل ثقافي. انت اصدرت له عده كتب، يمكن في يوسف بك كرم قديس غير مطوب، وعروبه يوسف بك كرم، صحيح. وكتب غيرها يمكن بعدها هلا كمان بطور الاعداد والتحضير للنشر. يعني هول الكتابين اللي نشروا حتى الان. طبعا عندي انا كثير اشياء مذكرات وكتابات عنه، بس انه كمان حتى نجاوب على السؤال اللي حضرتك بلشت فيه، طبعا انه هو اي سنة كان مولد؟ يعني هو كان في يعني عده خلافات حول اي سنة خلق، بس انا من خلال الابحاث اللي عملتها تقريبا هو خلق بايار 1822. طبعا من اهدن وصغرتها يلي المنطقة اللي كانت دائما لها دور تاريخي مهم. يعني هو كمان جاي على تراث انه كان بيو كمان من وجهاء المنطقة. صغرتها فيها اكثر من عائلة واكثر من دور، بس انه دائما كانت صغرتها كان لها دور ان كان مع مختلف العائلات اللي نشأت وكانت موجودة فيها. يعني مش جاي هو من العدم، ما انه هو اول مين ركز يمكن هذه الزعامه، لا، انه كان في دور لصغرتها ولاهدم بالمنطقة، خاصة بمنطقة جبه بشري. بيو كان له دور، كان عندنا علاقات مع القناصل الفرنسيين، كان في علاقات مع المرسلين والمبشرين الاجانب اللي كانوا يجوا على المنطقة. كيف بتوصف فترة الشباب؟ يعني خليني اقول بدي اركز هون على نقطة اساسية، انه اول شيء هو تعلم، يعني انه هو يعني كانت بوقتها كان في يجيبوا له اساتذة تيتعلم. يعني شخص هو يتقن 6 7 لغات، يعني بيتقن الفرنسية، الطليانيه، العربية، السريانية، يعني انه يعني ملم باللغات وكان يقرا ويطلع. مشهور عنه شغله انه كان دائما على حاله يعني حوار وتواصل مع ادباء ومفكرين من طرابلس، يعني اسلام مسيحية، كان دائما بجو حوار وتبادل. يعني كان منفتح على باقي الثقافات والحضارات، يعني ما كان انه منغلق انه بمنطقته او بمحيطه الجغرافي او الديني او لا، انه كمان ارتبط بصداقات مع مختلف الطوائف اللي كانوا موجودين، ان كان بيت الاغا بالضنيه او بيت كرامي بطرابلس او الاسلام الموجودين بالكورة. يعني انه كان على تواصل وحراك، وما كان عنده يعني رجل مؤمن بس ما كان متعصب. يعني كان دائما على اتصال، مثلا يقرا الاشياء الاجنبية كمان، يعني كمان عنده اطلاع على الثورة الفرنسية، واضح كمان من خلال كتاباته ومؤلفاته وارائه انه متاثر الى حد ما بمبادئ الثورة الفرنسية، بجون جاك روسو، بمبادئ الشريعة الطبيعية، الاخوة، يعني هالمسائل اللي كانت يعني مطروحة بهيك المرحلة. بالاضافة انه كان على احتكاك مع كثير مرسلين، يعني بيتهم كان دائما اي مرسلين اجانب او قناصل او كانوا يجوا. هيتو كان على علاقة كثير قوية مع العذريين، انه كان عنده صداقه كبيرة هيتو على ما يبدو مع الاسرائيليين. احد الاباء العذريين هو كمان كان يعلمه، يعني تعلم كمان على ايديهم، لانه بتعرف انت بهيك الايام اللي كانوا يعلموهن الاباء الرهبان والارساليات الاجنبية. يعني ما كان في مدرسه، كان بيو يجيب له اساتذة يعني بشكل خاص يعني يدرسوه اللغات ويطلع على التاريخ القديم وما الناحية الأخلاقية بشبابه، يعني شو فينا نحكي عنه بهالفترة الشباب هيدي؟ هل كان يعني انه انا من بيت سياسي وعندي مال، يعني عندنا سلطة وعندنا مال، تفاخر بهالموضوع، ضاع من خلال هالموضوع؟ هو قدم نموذج انه رجل يعني سياسي اللي هو ابن بيت يعني اقطاعي معروف وفي مال وفي، بس انه كان في جانب انساني ومسحة انسانية. وانا بعتقد انه هذه يعني ايمانه الديني ونزعته الصوفية والزهد من طفولته، ثقافته العميقة وبعد نظره، يمكن خليته انه يكون عنده سلوك له بعد انساني اكثر ما انه يكون عنده يعني هيك تكبر او عملية تسلط او عملية عداء. يعني خليني اقول انه بمنطقة الشمال وخاصة بمنطقة زغرتا، يعني ما كان في نفس يعني الاشياء اللي كانت تؤخذ على الاقطاع اللي كان موجود بكسروان او بغير مناطق، وما نشأت بهالمنطقه صراعات وخلافات ما بين فلاحين واقطاعيه. وهذا دليل انه بمعنى انه كان في نوع من تعاون، نوع من تساند، نوع من روح عائلية اكثر ما كان في الروح الاقطاعيه اللي المعروفة عادة يعني. طيب كيف كانت علاقته مع هالشبيبه اللي كانوا من جيله، يعني هالرفقات؟ لك معروف عنه انه هو كمان من طفولته كان عنده يمكن هيك مشاريع مستقبلية، دائما كان يفكر يمكن انه يجمع الشباب، يعطيهم دروس بالاخلاق، يعلمهم على نوع من الكشاف اذا بدك اللي هلا متعارف عليه. يعني كان عنده هالروح فيها التربية وفيها يعني عمل كشاف قبل ما كانت الكشافه موجودة تقريبا يعني. اذا بدك يعني البعض بيعتبروا انه هو يمكن اول من اسس فرقه كشاف، لانه كان عمل فرقه من الشباب يعني يتدربوا ويروحوا يمشوا يعملوا عملية تدريب رياضية والمشي بالطبيعة. وهلا كمان يعني بسبب حرش اهدن والاهتمام فيه يمكن كمان صارت هيدي يمكن من الرياضات المألوفة. نحن بنعرف عنا منطقة جميلة وحلوة، كان يعني يستفيد من هذا الموضوع مشان حتى يعمل نوع من تربية بدنية وإرشاد. من هون كان إنه عنده هالروحية التربية والتعليم وإعداد الشباب إلى هالأدوار اللي كان هو هل كان يفترض. هل كان بحياته متقشف، يعني زاهد متقشف، رجل صلاة؟ هلا معروف عنه كثير انه يعمل رياضات روحية، انه هو دائما كان يعني يمارس اول شيء بيصلي، يعني مشهور عنه انه كان بيصلي كثير. يعني بكتابي انا انه قديس غير مطوب ضويت كثير على هذا الجانب اللي اكثر من شخص من اللي رافقوه كانوا يعتبروه انه احدا كان يقول عنه شقفة قديس او انه بيصلي كثير، او الى درجه انه كان حتى عنده فكرة انه يعمل رهبنه. يعني المطران الدبس باحدى رسائله بيذكر انه يوسف بيك اجى لعنده وصارحه انه عنده نيه قبل ما دخل الى السياسة، يعني بعده كان هون. انا برايي انجر هو الى السياسة، يعني ما كان عنده هو رغبة انه يهتم بالسياسة. يعني هو بشبابه يعني كان بحكم الظروف اللي وقعت على البلد هو دخل السياسة. هو كان عنده نزعه انه يعمل يعني مؤسسة رهبانيه. يعني شو كان هدف هالمؤسسه بفكره هو؟ يعني لا ما في تفاصيل، يعني كل المعروف عنه انه المطران يوسف الدبس اللي كان هو صاحبه كثير هوية وكان تربطهم صداقه وفي رسائل كثير مشتركة بيناتهم. بيقول باحدى رسائله انه يوسف بيك صارحه انه عنده رغبة انه يبيع املاكه وانه يؤسس رهبنه، والملفت فيها انه رهبنه يكون فيها علمانيين، يعني ما تكون انه بس رهبان، يعني لا، انه يكون في اشراك بالعلمانيين بحياة شبه رهبانيه. الهدف منها هي الخدمة العامة. ولكن انا برايي تطورات الاحداث اللي صارت بالاربعينات والخمسينات اللي كان هو عم بيواكبها والاحداث الطائفية اللي حصلت خليته انه ينزلق تدريجيا الى العمل السياسي وينصرف عن العمل، يعني عن الاعتزال او عن العزلة او عن التنسك او عن الحياة الرهبانيه اللي كان هو كان ميال الى العزلة والتنسك اكثر من انه دائما كان عنده هالرغبه. يعني بتحس انه هو شخص كان دائما عنده نزوع او عنده ميل دائما الى العزلة، الى التنسك، الى الزهد، الى عدم الاهتمام ببهارج الحياة، الى عدم الاهتمام بالمظاهر. من هون انه كان هدفه دائما انه يعني هذه المظاهر، انه حتى وقت اللي عايش فترة طويلة باوروبا يعني معروف انه عايش حياة فيها زهد، فيها تنسك، ما كان عنده ترف، ما كان عنده يعني بزخ واشياء من هالنوع. يعني هيدي ضلت مستمرة بكل سلوكه. ودائما انه وقت اللي الواحد بيكون عنده هالعمق الروحاني ما بيكون متكالب اذا بدك على السلطة، ما بيكون عم بيسعى لها باي ثمن. من هون انه احيانا بتشوفوا انه كان دائما تعرض عليه المناصب، كان يعني سعة السلطة اليه هو لم يسعى اليها اذا بدك، يعني الظروف، خليني اقول بشكل ادق، لانه انه هو ابن بيت وابن منطقة له دور تاريخي معين، ولانه الاحداث تسابقت من حواليه، فاضطر انه يمكن ينجرف بهذا الخيار، ويمكن كمان مسؤوليته انه لكونه عنده مسؤولية سياسية وفي منطقة معينة هي كمان بيعته اذا بدك، او انها كانت تعتبره انه هو قائدها وانه هو زعيمها، خليته انه يروح بهذا الاتجاه السياسي، بعكس يمكن الطبيعة، طبيعته اللي كان عندها بعد اكثر نحو الزهد والثقافة والفكر اكثر ما كان. وهذه انا برايي رافقته بكل حياته، انه كان دائما يغلب المبادئ والمواقف الاخلاقية على الألاعيب، او اذا بدك الدهاء السياسي، بمعنى البيع والشراء والتسويات والمساومات اللي ما كان يعرف فيها منيح ودفع ثمنها. طيب مدموزيل ريتا، اذا بدنا نرجع نضوي شوي على علاقته مع جيرانه ومع غير الاديان، يعني هل هالعلاقة كانت ايجابية؟ يعني افادت المنطقة وافادت خاصة بالحرب، يعني بالحرب 1860 والاقتتال الداخلي ما بين الطوائف اللبنانية، هل هالعلاقة جنبت المنطقة حوادث كانت عم تنتشر بكل لبنان؟ أكيد، لأنه هو مثل ما تفضل الأستاذ سركيس وعم بيحكي إنه كان شخص كثير متدين وكثير قريب من الله، بس هذا الشيء ما بيعني إنه كان متعصب. كان هو بالنسبة له تدين لا يعني تعصب، نحن عندنا بالمسيحية بالعكس هو انفتاح وحوار. بالعكس، بس لازم واحد دائما يضل يقولها للناس، لأنه هو بنظره تكون مخلص لدينه لازم يحترم الدين الآخر، وكان يعتبر إنه الأديان بتكمل بعضها ما بتتناقض. من وراء هالشيء كان بعلاقاته مع جيرانه عم بيطبق القانون بطريقة عادلة وعلى حق، يعني مش إذا واحد تنقول مسيحي بيعطيه الحق معه بس لأنه مسيحي، لأنه مسيحي لازم يقف معه شو ما عمل، يعني لا أبدا مش هيك. كان دائما يطبق القانون بحق وعدالة، وهالشيء من وراه كسب تقدير واحترام الجيران، يلي مثل كمان وهلا ذكر أستاذ سركيس عبد الحميد كرامي مفتي طرابلس، خضر آغا حاكم الضنية، والأمير سلمان حرفوش شيعي حاكم بعلبك. هدول الأشخاص كانوا كتير على علاقة جيدة معه، ومن وراء هالعلاقة الجيدة الشمال كان شوي محيد عن الفتن، لأنه بنعرف نحن إنه الأتراك كانوا عم يجربوا يزرعوا الفتنة وين ما كان، وقربوا من الأمير سلمان مثلا مشان يفوت معهم بالقصة، ما فات معهم بالقصة، دفع ثمنها بعدين لاحقا الموضوع. يعني الفتنة 1860 طالت كل لبنان إلا شمال لبنان، يعني كان بخارج عن هالتهجير وهالمذابح اللي وقع. الفلاحين كمان، ثورة الفلاحين. طيب ملاحظ، يعني بدي أحكي عن نقطتين أستاذ سركيس. أول شيء، في شيء حب زيادة لمريم عند يوسف بك كرم، يعني العقيدة الحبل بلا دنس كانت ب 8 كانون الأول سنة 1854 أعلنتها الكنيسة. يوسف بك كرم واكب هالحدث بشو؟ مؤسس يمكن أول جمعية كمان الحبل بلا دنس، أول أخوية كانت في لبنان على يده هو، وهو أسسها ويعني بدعمها ونشطها، انه كان دائما هو مع انشاء هالنوع من الجمعيات يعني. بس كمان باخر حياته كمان عمل جمعية على اسم مار يوسف، يعني عمل جمعية كمان خيرية تهتم بالعمل الاجتماعي والعمل الانساني. كان على ما يبدو ميال الى تثقيف الانسان يعني ايمانيا، يعني يتعمق بالايمان، يعني مش بس ايمان سطحي. كان عم يفتش يعمل جمعيات تقدر تثقف المحيط البشري اللي كان حواليه. أكيد، يعني انه هو يعني لهسه كمان ذكرنا انه كان يهتم هو انه الشباب اللي كان دائما يحكي يعني كانت نوع من عملية التثقيف. اكيد الثقافة بهيك المرحلة هي كمان فيها شيء من الثقافة العامة، ولكن في ثقافة دينية، ولكونه مشبع بالفكر الديني كان شيء طبيعي انه يلجا الى الجمعيات والمؤسسات اللي عندها طابع ديني، مثل جمعية الحبل بلا دنس او جمعية مار يوسف او غيرها من الجمعيات. يعني كمان بتدل انه كان عنده تفكير يعني بناء المؤسسات اذا بدك، يعني فكرة المؤسسة بالمعنى الديني، بالمعنى التربوي، بالمعنى مش قائمة على فرد يعني ولا مبادرة الوحيد. يعني هذا دليل كمان اسلوب اصلاحي، يعني انه حتى يمكن الارشاد الرسولي اللي كان دائما ياكد على بناء مؤسسات، والمؤسسة يكون لها دور فاعل بمحيطها اللي هي بتقوم بعملية التوجيه بالتربية، بمساعدة الفقير، بمساعدة الفقير. من هون كان عنده هيدي النزعة، بس انه كمان ما كانت نزعه بالمعنى الفردي بقدر ما انه يحاول انه يعمل منها مؤسسات. وبعتقد انه جمعية الحبل بلا دنس كانت ناشطة وجمعت عدد كبير من الاشخاص اللي يعني اذا بدنا نحكي بوقتها كان فيها 1000 منتسب، يعني عم نحكي بال 1854 ألف منتسب على منطقة قد صغرتها أو إهدن، يعني تقريبا نص المنطقة، نص الضيعة، يعني رقم كبير. يعني وهذا دليل إنه وقت اللي بيكون في قائد أو مسؤول أو شخص عنده هيك روحية قادر إنه كمان يدخل كل الناس يعني بعمل مشترك، بعمل اجتماعي، ومش إنه عمل يكون قائم فقط على الصلاة والابتهالات، بقدر ما يكون كمان قايم على مساعدة الفقير، مساعدة الغير. وبعتقد إنه هذه كانت الأشياء اللي كان هو يقوم. هون بكتابك بتذكر إنه كان عنده موقف من المبشرين الإنجليز، وكان موقف يعني يمكن كان أدى إلى تصادم ما بينه وبين السلطات العثمانية اللي كانت هي مسؤولة عن المنطقة ككل، يعني نحن كنا تحت الحكم العثماني. على ما يبدو إنه كان عنده موقف تصادمي مع الحركات الإنجيلية. لا مش طبيعي انه هو عايش في منطقة كلنا مورني، يعني وقت اللي بدها تيجي يعني جمعيات اجنبية مش واضحة اهدافها، مش واضحة مراميها، تقوم بعمل تبشيري يعني لا يتلائم مع عادات وتقاليد هيدي المنطقة، اكيد كان هو حذر منها. وهو كان يعني كان هو حذر كمان من كل هذه التدخلات الاجنبية اللي احيانا كانت تاخذ شكل من اشكال التبشير. يعني هون انا في نص يعني بحب اني هيك اقوله، يعني احد الرحالة الانجليز نقلوا عن يوسف بيك سنة 1850، يعني بيقول انه يوسف بيك كان عم بيقول له: لقد اصبحت امورنا في هذه الايام تابعه لانجلترا وفرنسا، وانه اذا ضرب احدهم رفيقه تصير المسالة انجليزية او فرنسويه، وربما قامت انجلترا وفرنسا من اجل فنجان قهوة يهرق على الارض. يعني هو كان متنبه لهذه التدخلات الاجنبية، وانه عمل الارساليات انه ما كان صراع الدول الكبيرة عندنا، كان يعني عمل تبشير، لانه انه شو جايين يعني بيعوا مي بحارة السقيه، يعني جايين يبشروا المسيحية بالمسيحيه. من هون انه كان عندهم دور يعني سياسي اكثر ما انه دور تبشيري. بهذا المعنى خليني اقول انه هو كان ضد يمكن هذا التدخل السياسي بالشؤون، بشؤون الدين، او بانه الدول الكبرى يكون عندها ادوات محليه عبر ارساليات او ما او ما شابه. بهذا المعنى وقت اللي جربوا انهم يعملوا مركز للألم بإهدم منعهم وما خليهن انه مع انه تدخلت السلطة يمكن العثمانية، وكمان كان اصر على رفضه. هل يمكن اعتبار يوسف بك كرم مصلح ديني واجتماعي؟ هل بنقدر نحطه بهالخانه هيدي؟ يعني انا بشوفه يعني بشكل من اشكال ايه، لانه يعني اذا بتلاحظ انت حاول بكتاباته انه يكون عنده هيك فكر ديني نير، يعني حاول انه يكون مصلح بالحياة الدينية، بمعنى يعني عنده اكثر من كلام حول انه لازم يكون نشغل عقلنا بامور الشريعة والايمان والكذا، مش انه نكون عم نتقبلن كما هن. كان له كثير كلام عن طرح فكرة حقوق الانسان بوقتها، يعني قبل ما تطرح الامم المتحدة بعد 100 120 سنة هالفكرة طرحها، كان وقتها عم يحكي عن حقوق الانسان. خليني اقول يعني انا بالنصوص اللي عندي اياها في له تعابير، لانه هو كان يكتب مذكرات بالفرنسي وفي اشياء بالعربي. بالمذكرات اللي كان يكتبها بالفرنسي كان دائما يستعمل كلمة droits des gens، اللي ترجمها هو كمان يعني بنصوص ثانية حق العباد. يمكن كلمة حقوق الانسان ما كانت معروفة بهيك الايام، بس هو بكل كتاباته بكل افكاره بكل مبادئه السياسية كان دائما يركز انه لازم يكون في احترام لحق العباد. يعني حتى وقت اللي صار في خلاف بينه وبين البطرك طرح فكرة الطاعة، انه هل يا ترى دائما المؤمن لازم يكون مطيع للرؤساء الدينيين؟ طبعا هو كرجل ابن الكنيسة وملتزم فيها، يعني الطاعة شغله اساسية بالواحد، بس هو شو عمل؟ ربط الطاعة الى اي مدى رجل الدين او المطران او البطرك يكون كمان هو عم بيقوم بواجباته، لانه انه بيعتبر هو انه المسيح اوصانا بطاعة الرؤساء الروحيين، بس على شرط انه يكونوا هن عم بيرعوا بشكل جيد شؤون العباد. بيعتبر هو انه لازم نحن نطيعهم طالما هن عم بيطيعوا اراده الله بخدمة الانسان وباحترام حق العباد. اذا وقت اللي بيكونوا هن عم بيحترموا هذه الحقوق نحن من واجباتنا ساعتها ان نطيعهم، بس وقت اللي هن ما بيكون بممارساتهم وبادائهم عم بيقوموا بهذا الواجب، عم بيقوموا بهذا الالتزام باحترام هذه الارادة الربانية، ساعتها بيصير لنا حق نحن كعلمانيين انه يمكن نرفض طاعتهم، ودعا الى التمرد، لانه بتعرف انت كان في خلاف بوجهات النظر بين رغم كل الخلافات هو ضله يعني ملتزم بخطه الايماني ومطائع للكنيسة، يعني رغم كل الهدف. اذا بنرجع للتكوين العائلي تبعه بنشوف انه هو الاصغر، يعني عنده كان هن خيين مخايل ويوسف، هو الاصغر وهو تولى الزعامه السياسية اذا بدنا بنقول بالعائلة. يعني هالشيء كان مستهجن او مرفوض بالشرق، انه الاصغر يكون هو المسؤول عن الشؤون السياسية مش الاكبر. ليه؟ لك مش شرط، يعني انه احيانا انا برايي في اكثر من محل بيصير العكس، يعني مش انه هيدي قاعدة، انه هيدي القاعدة بالمبدا، بس انه احيانا انا برايي هيدي القاعدة يمكن انكسرت اكثر من مرة. هلا مع يوسف بيك لانه كان اميز من خيه، يعني واضح هو من صغره كان عنده شعبية، يعني اذا بدنا نقول لا بسبب هذا السلوك اللي كنت عم خبرك عنه، انه وقت الواحد بيكون على احتكاك مع الناس، وقت اللي بيكون هو مصلح ومرشد ومتعاون وزاهد ومعطاء ومبادر، شيء طبيعي انه الناس تلتف عليه، ان كان بمنطقته او ان كان بالنسبة للدوائر السياسية المحلية والخارجية بصير عندها اهتمام اكثر. واضح انه يعني حتى في كلام عن بيه وامه انه كانوا دائما كانوا بيقولوا انه كان عندهم مال لابن الاصغر اكثر من ابن الاكبر، لانه كان اجرأ وعنده هيك يعني كاريزما اكثر، او عنده اطلالة، او عنده مبادرة، او عنده، وكانت الناس تحبه. بنلاحظ انه مثلا كان عمره حوالي 28 سنة كتب وصيته، يعني شيء مستغرب انه كثير بكير كتب وصيته. ليه كتبها بكير؟ يعني كان حاسس انه في خطر على حياته، ولا نوع من اكثر بيعبر عن ايمان بداخله؟ بعتقد انه جاي هدي من تشبعه بالروح الديني والروح انه الدنيا هذه شغله فانيه ما كان هو متمسك فيها. وبعتقد باكثر من يعني رسالة له، في عنده رسالة راقية الى امه بيحكي فيها كثير عن هذا الموضوع، انه هو ما كثير متمسك ببهارج الحياة وبمكاسبها وبمكاسبها او بسلطانها. من هون كان دائما هو زاهد الى حد ما. وبتحس انت بمضمون وصيته اللي عدلها كمان اكثر من مرة، انه الورثة تبعه بده يقدمها الى ما تخبرنا لوين بدها تروح الورثة. رح ناخذ استراحة صغيرة، وبعد الاستراحة بنشوف لمين اوصى بكل املاكه وكل مقتنياته. اخوتي المشاهدين خليكم معنا لبعد الاستراحة.